السلام عليكم. كيف ما يكونش اللايف ديال هاد الليله هادي ديال راس السنه اللي موالف كنديرو. دونك كنت قلت في موقع التواصل بان غومبلاسيه بواحد اون فيديو اللايف. جينيرالمون كنا كنهضروا فيه على شنو داز في العام ولا مواضيع مختلفه اللي كتكون بروبوزيه باغ لي بيرسون اللي بغاو يتبعوه. وبما انها ترومبلاصا فيديو كنت دومونديت دي سوجيستيون وكانوا ناس اللي اقترحوا مواضيع ولا طرحوا اسئله. كاين اللي متعلق بالكريبتو، كاين اللي متعلق بالميدان المهني، كاين اللي متعلق بواش نعيشوا في المغرب ولا نعيشوا برا، بالعمل في بريفي ولا في بوبليك، كاين اللي متعلق بالبدايه ديال المشاريع. دونك كل واحد باش غنحاول باش ان غابيدمون نجاوب على كل واحد باش ما نطولش بزاف، واخا راه مواضيع صراحه ما كتدعو بزاف ديال الهضره. Et comme ça, la vidéo va être le remplacement de le live avec le dernier message pour l'année 2022 اللي كيبان ليا خاص يكون باش غيدخل لنا هذا العام هذا الجديد. غنبدا بالاقتراحات اللي كان سؤال على كانت اون بيرسون اللي سولات واش فوالا كي ليزيت باش تبدا لا كارير ديالها ولا تخدم في الماركتينغ بيور دور، يعني في الماركتينغ كلاسيك تراديسيونيل او لا في الماركتينغ ديجيتال. صراحه وقت ما كيطرح عليا شي سؤال ديال واش نختار هذه ولا هذه في الميدان العملي، كنقول شوف اختار داك الشيء اللي كتظن غتعطي فيه اكثر، زعما هذا هو الاساس بالنسبه لي. هذه ملي كيكون عندك اختيار، ملي ما كيكونش عندك اختيار او كيكون عندك اختيار واحد، فنقول لك ديك الساعه ما عليك انك طونك داخل في لي زاسبيراسيون ديالك غادي تختار نيشان. يعني باش نرجع لهاد النقطه هذه، سواء اختاريتي الماركتينغ يعني استراتيجيكي اوبيراسيونيل واللي موالفين كنشوفوه عاده، او لا اختاريتي الماركتينغ ديجيتال، فاي واحد اختاريتي فيهم خصك تكون عارف الاخر. يعني بجوج بهم سي دي ميتيي دو ماركتينغ، بجوج بهم فيهم كرياسيون، بجوج بهم فيهم انوفاسيون، بجوج بهم كي دوموندي واحد لي كومبيتونس بارتيكولير. دونك بجوج بهم سي دي ميتيي اللي كي ايفولويو. الا اختاريتي الاولاني خصك تكون عارف الثاني، باسكو هذاك سي اون فورم دو ماركتينغ حتى هو اللي سي ا موين. ولا اختاريتي الماركتينغ ديجيتال راه لا باز ديالو سي دو ماركتينغ، دونك لا باز ديالو راه مرتبطه بالماركتينغ استراتيجيك اوبيراسيونيل. دونك في الاخير شوف انت فين ترتاح وفين غادي تعطي لو بلوس. ما نقولش ديك الهضره ديال حقا شوف الحاجه اللي كتبغي انت باسكو tu dois aimer ton travail etc. non parce que oui on a beau aimer notre travail mais كيجيو دي مومون اللي كيكرهونا فيه، ويا هذيك سي دي وي ديبا كنطلعو كننزلو. الانسان يشوف الحاجه اللي هو كيقول غنكون برودكتيف فيها وغنفيد بشي حاجه دو بلوس. كانوا اسئله بون واحد السؤال بحال على داكشي د كريبتو ان اف تي ماشا. كان واحد السؤال ديال واش كنعرف ان اف تيز نون فانجيبل توكنز. انا كيفاش كنديفينيهم كوم ايطون دي زوفر دار اللي داخلين في الفاين ارت ولا فوالا سي دو ديسان، سي دو لا كرياسيون غرافيك، de la musique aussi, des trucs audio, etc. اللي باش كنهضروا على NFT كنهضروا على انهم سي دي تروك اونيك اللي كيتحطوا في سيغتان بلاتفورم اللي داغيغ كاينه اون بلوكتشين. بون هذا لو تيرم ما نعرفش نشرحو جدا باسكو سي تكنيك بور لاي تي، دونك الا جيت نشرحو عاوتاني غنشرحو بتي تيرم اي تي اكسيتيرا سوف كون نا با لو طون بور سا. مي الاساس هو انه فوالا سي دي زوفر اونيك اللي هاد ال NFT اللي كيلكو باغ هو البوز ديال 2021 واللي طلع فجأة وغادي كيطلعوا كنشوفوا اليوم وكنهضروا عليه باسكو الناس كتبيع دي ان اف تيز دي ميليي دو دولار و دي سونتين دو ميليي دو دولار، وملي كتشوفهم كتقول ما هذا باسكو سي دي تروك بيدون كيكونوا مبازين فوالا سي دي تروك اونيك كيتباعوا كيتعاود فيهم البيع وهي غاديه، وكاين الناس اللي كيديروا هادشي اللي كيربحوا الفلوس داغيغ بيه. انا شخصيا ما تعمقتش في الموضوع سكيف ما نقدرش نجاوب على شنو هو لوتيليتي ديال هادشي ولا علاش الناس كيشريو في هادشي. فهمتي ربما من الجانب الفني، المنطلق الفني، ربما كاين شي حوايج في داكشي انهم كيبانوا ساد لاغ وبحال اي اخ كاين دي زوفر دار اللي كيتباعوا باثمنه غاليين، ولكن ماشي دائما هذا المنطق يحكم تماك. لوتيليتي فينال مازال ربما تبان ليا مستقبلا، ربما الا بحثت اكثر او لا كان شي واحد عارف هادشي يقول لينا. وسول قريب واحد شويه. المهم كاين لا ريلاسيون
سولني شي حد واش l'investissement في كريبتو موني ça vaut le coup ou pas. انا اللي غنقول من المطلق شنو كنشوف هو اللي كاين بزاف الناس كينفيستيو في كريبتو موني كيربحوا الفلوس. اللي كنشوف انا كاين منهم بزاف اللي متفرغين لهذا الشيء هذا، يعني كيديروا غير هذا الشيء هذا سكي في كو كيربحوا منه فورسيمون. كيكون الانفستيسمون كبير، ملي كنقول انفستيسمون كبير كيكون الانفستيسمون في الوقت وفي ليفور وفي لارجون. دونك حتى الربح كيكون طالع الا كنربحو، حتى الخساره كتكون عاوتاني ملي كيكون الخساره كتكون حتى هي قاصحه شويه. غير اللي بغيت نقول من الناس سكو هاد الناس هادو الهدف ديالهم هو هذا، هو انهم باغيين يربحوا من هاد الشيء هذا سي كعمل باسكو سي دو تريدين اي كوم لي تريدرز العاديين فوالا اللي موالفين اللي كانوا كيتريديو في لي مارشي بورسيي سور دي اكسيون سور دي برودوي ديريفي دو لا فينانس اكسيتيرا. C'est des métiers qui demandent du temps, de l'effort, du risque, tu investis trop, etc. C'est la même chose. Donc, il y a un métier. Ok, il y a des gens qui ont un métier, un nombre de troubles ديالهم ومحتاجين البلوس او باغيين يزيدوا بلوس، اللي كينفيستيو حتى هما دقه دقه بشويه بشويه avec un minimum de gestion. ملي كنقول un minimum de gestion باسكو عندهم عملهم اونغاجين فيه، اوكي في دوك لي طون دو ريبو ديالهم ولا في العشيات ولا في الويكاند كيشوفوا شويه يحاولوا يطلعوا على شنو طاري باش يطلعوا واحد هامش الربح ديالهم واحد شويه. واخا في هادو فوالا راه كاين منهم اللي كيمارس هادشي ميم في وسط العمل ديالو، ما عرفتش واش حيت العمل ديالو كيسمح ليه انه يمارس شي حاجه اخرى كما كنهضر على هذا، او لا ضميرو باسكو واحد فيهم حيت اما عملك ما عندك ما يدار في وسط النهار في خدمتك عندك الوقت باش دير هادشي، او لا عندك ما يدار ولكن ما عندكش حاجه اخرى اللي هي الضمير ديال تخلي خدمتك اللي مونغاجي مع ناس فيها ودير هذا الشيء باسكو بالنسبه لك الهدف هو انك تربح. هدف يحترم طونك الا كنتي ما كتش الا كنتي محترم لونغاجمون ديالك. المهم كاين هكا وهكا، ولكن اللي اساسي واللي انا بان لي حاجه عاديه طبيعي جدا هو ان هادشي كياخذ بزاف ديال الوقت، كينيسيتي دو لافور، كينيسيتي الانسان يتبع، كينيسيتي الانسان يجلس يحسب يفكر يدير هذا باش يربح بحال نابورت كيل ميتي. غير بوتيتر هنايا باسكو comme c'est du trading encore une fois parce que c'est pas spécifique à la crypto غير هو justement كاين دي c'est des pics réaniens des fois certains crypto كاين اللي كيربح بزاف الا كان justement le montant باش دخل حتى هو طالع شويه. دونك ما نقولش واش سافو الكو سافو با الكو، وهضرتي اللي قلت ما كانش ماشي باش نشجع على انك تانفيستي او انك ما تانفيستيش، طون طولي ما ندخلش في هاد الحيتيات لحقاش اصلا مجرد عندي من توسكي منطق قانوني ولا منطق ديني هذاك شغلك هذاك كل واحد كيدير اللي بغا ويتحمل مسؤوليته قدام القانون كيف ما قدام الدين. الا كان عنده منطق ديني باش كيحكم في هذا الشيء هذا، او الا كان عنده منطق قانوني انا بالنسبه لي فوالا هادشي اللي كيبان ليا. دونك انت كدير اختيارك كتشوف واش من لو جون اللي باغي انت تدخل في هاد الشيء نيشان وتحمل كاع لو ريسك اللي كاين. ملي كنقول لو ريسك يعني لو ريسك ديال هذاك الشيء ديال لو ريسك كو تو برون اون تريدون في لا كريبتو، ولا اوسي لو ريسك القانوني باسكو في المغرب حنا قانونيا ممنوع. دونك هادو كيبقاو اختيارات ديال كل واحد. واش سافو الكو او با، pour certains ça vaut le coup, pour certains خسروا، pour certains هذا comme n'importe quel truc اللي فيه de spéculation boursière راه ça se passe comme ça. donc les financiers كيعرفوا هادشي اكثر من اي واحد اخر. هي اختيارات، ومن بعد الاختيار هي مساله وقت وجهد وفلوس. كان سؤال على واحد السؤال جوستومون انتريسون كنتمنى ما نطولش فيه بزاف باسكو عاوتاني تا هو فلسفي بزاف ديال living in Morocco vs living abroad. اي واحد اخر نيت من لا ميم بيرسون واش زعما الخدمه في بريفي مقابل الخدمه في بوبليك. اللي غنقول بالنسبه للسؤال الاول هو مرتبط هذه سي امور شخصيه، كل واحد فين كيرتاح، كل واحد كياخذ قراراته فورسيمون. ولكن اللي الملاحظ عندي هو ان قبل كنا كنحكموا على انه واش نعيشوا برا ولا نعيشوا في المغرب برينسيبالمون بور دي كيسيون
de فرص دوبورتونيتي، انه تلقى دي زوبورتونيتي، سوا دي زوبورتونيتي د العمل او دي زوبورتونيتي د المعيش اللي احسن في برا، وكتقول بيسك نلقاهم بحال هكا من الافضل نمشي لبرا الى غير ذلك. اليوم بالنسبه لي تغيرات شويه هاد المعطى، زاد واحد الكريتير كي دوفوني تري امبورطون اللي بالنسبه اللي ولا هو قدره التحمل. يعني ولينا كنقارنوا فين غادي نقدروا نتحملوا اكثر. هادي سي كيك شوز دو نيجاتيف، ولكن الواقع هو هذا. ملي كنقولوا قدره التحمل، علاش؟ باسكو ملي كتقول قدره التحمل في برا، بزاف ديال الدول غادي تلقى فيهم لي سيرفيس بوبليك مقادين، دي زوبورتونيتي بوتيتر في العمل حسن، ولكن لوط كوتي كاين عاوتاني دي ديريف. ملي كنقول كاين دي ديريف، الانسان كيعيش دي سيتوياسيون اللي خايبين، دو ديسكريميناسيون، دو راسيزم، دو كونفرونطاسيون مع الناس، ملي كنقول مع الناس، مع لو سيتويان ديال ديك البلاد، ولا هضره ما كتسمعش. دونك انا كتبقى قدره التحمل ديال كل واحد. وعلاش وصلنا ليها؟ باسكو هاد الشيء غادي وكيتزاد، لا طوندونس غادي وكتزاد بيان سور، ماشي 100% كاع لي بيي على برا، راه الانسان يقدر يختار دي بيي اللي فيهم موان هادشي، او لا دي ريجيون بالضبط اللي ما غاديش يلقى فيهم هادشي. دونك داك الاحساس بالغربه كيكون احساس عادي، انه بعيد على حبابه الى غير ذلك، من غير هاد الحيتيات هاد. ولكن لا طوندونس اللي كوم سا، للاسف وهذا واقع هنا، وان الانسانيه غادي وكتديغرادا لاسباب تقدر تكون مزيانه، زعما تقدر تكون معقوله، وتقدر تكون اسباب غير معقوله. مي المهم الواقع هو هذا للاسف. اي دلوت كوتي حتى هي قدره التحمل، باسكو عاوتاني حتى في المغرب الظرفيه صعيبه، ماشي الظرفيه زعما، ماشي حتى الظرفيه، سي المعيش الى دوفونو صعيب جدا. تما ملي كتشوف دابا كتلقى بان لا ماجوريتي ديال الناس مابقاش عاجبهم الحال، مابقاش عاجبهم يعيشوا في المغرب من جميع الفئات، سواء الناس اللي مزيرين فهمتي، هادوك انا ليميت كتلقى لهم سبب، او الناس اللي تا هما ايزي فينونسييرمون ما عندهمش مشكل ماديا مرتاحين، وهذا تا هما مابقاش عاجبهم، باسكو كنا متزير، بلا متزير مابقاش لاقي راحتو، مابقاش لاقي حريتو، مابقاش لاقي تعبيرو، مابقاش لاقي بزاف ديال الحوايج. القرارات اللي كتخاد كتبرك وكتزيد تبرك على المواطن. دونك واش تقدر تصبر على هذه اون كونتر بارتي دو لوتر؟ هنا كيبقى كل واحد والطاقه ديالو اللي مرتبطه بديك الحاجه اللي كيبغى لو بريس. ربما اللي مخليه عدد ديال الناس جالسين في المغرب سي اللي منهم انا مثلا، باسكو جا ديو ندخل في واحد النهار، جا ديو ندخل المغرب باختياري، سي ربما حبنا لهاد البلاد هادي، وان اون سو دي فوالا غنجلسو فيها، اون فا اسيي دو شونجي لي شوز بوزيتيفمون من الداخل، نعطيو شي حاجه، ما غاديش نبدلو كلشي، مي كل واحد فينا يقدر يزيد شي حاجه جوسكا كون اون فا سوبورتي. الله اعلم واش هادشي غيستمر، الله اعلم، باسكو هذا. مي سكي سور هو ان الوضعيه المجتمعيه غاديه وكتولي كارثيه. هذا الواقع، ما نبقاوش كدوي على بعضياتنا ولا هذا. الصوره ديال المغرب في العالم نوعا ما كتحسن بزاف ديال اقتصاديا، في حوايج اخرين الى غير ذلك طوميو، في حوايج اخرين ما كتحسنش. ولكن داخليا غنرجعوا دائما داك المثل اللي حنا المغاربه كنقولوا اش اخبارك فاز، هذاك الزوين، شنو اخبارك من الداخل، اش اخبارك من الداخل. هذا المثل اللي حنا كنقولوا هي نطبقوا علينا والمجتمع حاليا فاش كتشوفوا غير اللي ما بغاش يشوف هذا الشيء، ولا اللي بغا يكذب على راسو، بحال نمشيو خلينا من ديك الهضره ديال التلفازه ولا الميديا وداك لوطو ماركتين ولوطو شكر اللي كديروا الحكومه الراسه. الواقع هو هذا، الواقع انه المغربي اليوم ما مرتاحش. دونك هنا واش قدره التحمل ديالو على عدم الراحه اللي هو فيها حاليا غدفعو انه يخرج من المغرب ويتحمل حوايج اخرين، باسكو ماشي كلشي بوزيتيف. هذه سي اون كيسيون اللي مرتبطه بكل شخص، وربما كيتزاد عليها عاوتاني انه الا مشيتي بالتفكير بعيد مستقبلا وقلتي بان واحد النهار راه انت غيكون بوتيتر عندك وليداتك، راه كيتطرح كوميم واحد السؤال: واش تبغي وليداتك يعيشوا في المغرب؟ وهذا سؤال اصعب، هذا سؤال اصعب. علاش؟ باسكو الا كنتي انت ما مرتاحش وما حاملش وما قادش على الوضعيه الراهنه واللي جميع المؤشرات تثبت انها غادي تكفس
ما كنقولش هذا الشيء فرحا او لا باش نكريتيكي ولا باش نقول الناس ما خداماش ولا هذا نو. المؤشرات الحاليه راه حنا كنشوفوا فيها قرارات اللي كتخاد كتبين على ان ديجا ها هو كنا كنهضروا على الحكومه قبل ما تبدا شنو غادي دير، ها هي كدير في داكشي اللي قلنا، ها هي كتهلك في المواطن كما تشاء، ها هي جميع قراراتها جميع بدون استثناء، وكنتحدى واحد منهم يخرج ويواجه بلي زارغومون ان شي قرار من القرارات اللي اتخذا كان مزيان. جميع القرارات كانت مشرفه للناس جميعها. دونك المؤشرات ديال الواقع هما هادو، هو ان الامور غتكفس على المواطن اكثر فاكثر. للاسف، باسكو علاش كنقول للاسف هادشي كنقولوه حرقه، ولا ومني كنكريتيكيو حرقه باسكو كنبغيو هاد البلاد، ومني حنا جالسين فيها باش نخدموها وكنتقاتلوا على وديتها، واخا عارفين بان الناس اخرين بقراراتهم باسكو يزون بلوس دو بوفوار كيهدموا في اي حاجه كدير نتا ولا اخر، وهذا كي بوزيتيف. دونك باش نرجع للموضوع، هو انك ملي كطرح على راسك التساؤل واش ولادك بغيتيهم يعيشوا في هذه البلاد، وكنقول بان هذا سؤال اخطر، سي دون لو سون ديال انه ديجا انت ما مستحملش او لا ما قادش تحمل، والضغط غادي وكيتزاد، وكتقول مع راسك واش غتحكم على وليداتك انهم يعيشوا في ان كونتكست باغي اللي هو من اختيارك. دايوغ انك تجيبهم لهاد الدنيا سي من اختيارك، انت اللي اختاريتيهم، ما قالوش جبنا ولا متاكد كون عرفوا العالم بعدا شنو فيه، غيقول لك بلا ما تخرجنا ولا عرفوا كاع شنو طاري عندنا حنايا، غيقول لك دير بناقص. دونك هادو سي دي كونسيديراسيون بوتيتر اللي كيبان لي انه ولاو كيتخادوا بعين الاعتبار بزاف من طرف عدد ديال الناس، لحقاش هاد لي كونسطار ماشي انا اللي كنقولهم، ماشي بوحدي اللي كنقولهم، هاد لي كونسطار عند جميع المغاربه، بلا ما يخرجوا لنا عاوتاني شي اتود دار شي كابيني مخلصينو بزاف ديال الفلوس وما كيسوى حتى وزه، وخرج هو يقول لهم نسبه الثقه في الحكومه بعد السونداج لقيناها واصله ل 90%. فهمتي؟ هنا جو في ريفيرونس لواحد لو تروك كان خرج هادي دي موا ولا ما عرفتش وقتاش كي ديزا سا. فهمتي؟ ما عرفتش من مواطن سولتوه نتوما على هاد الحكومه وقال لكم يمكن المواطن ديال تنزانيا سولتوه على الحكومه المغربيه وما يقول لكم ويقول لكم لا راه تبارك الله عليهم راه مخيرين. فهمتي؟ الضحك على الدقون. نو، المغاربه عارفين هاد المعطى كاملين، وانكور اون فوا اللي متاكد منه هو الناس اللي كتفيق كل صباح وكتقاتل في خدمتها في حوايج اخرين، في هذا، في المجتمع المدني، في لو موند ايكونوميك، في لو موند بروفيسيونيل، سي لحقاش عندنا غير على هاد البلاد وباغا تزيد بها لقدام، ومع انها عارفه بان كاين هاد الناس هادو اللي هما اللي كيقرروا فينا حاليا. حنا كنشوفوا فهمني غير هاد 3 شهور ولا ما عرفتش شحال اللي دوزات هاد الحكومه تعطينا الخبر. بالنسبه للعمل في بريفي ولا بوبليك، انا اللي غنجاوب عليه هو انه بالنسبه لي كنقسم ان سا ديبون النوعيه ديال الانسان، يعني لو بروفيل، لو تيرم لو بلوز اكزاكت هو البروفيل. انا بالنسبه لي كنقسم دو بروفيل، كاين الناس اللي كيبغيو يديروا دي تاش مونوتون محددين تيبقاو يديروهم كل نهار بواحد لوغير بريسي، كيقلوا على واحد لا ستابيليتي من جميع النواحي، ستابيليتي فينونسيير، ستابيليتي في طريقه العمل، ستابيليتي في لي ميسيون ديال العمل، ستابيليتي في طريقه التفكير، المهم غادي في واحد الطريق ما باغي هو اللي يخرج لها ولا تزعزعوا شي حاجه في الطريق. فهمتي؟ راه كلشي بلا. وكاين ان اوتر بروفيل اللي كيرتاح في الحرب، اللي كنقول الحرب ماشي بالمعنى النيجاتيف ديالها ديال المقاتله مع الناس، نو، حتى هو داير هاد الدواله كيميتريزيو الحرب ديال المقاتله. نو، كنقول الحرب يعني بنادم كيتقاتل باغي يوصل، باغي يدير حوايج، باغي، فهمتي، دماغو عامر، عنده بزاف ديال لي زومبيسيون، باغي كيحط واحد الاهداف كيحاول يوصلهم، باغي يدوز وحدين اخرين، كيديفيني وحدين اخرين، كيحط البلان ا والبلان بي وما يصدقش هذا يدوز للاخر. دونك الانسان كي تري اكتيف وباغي ايفولوي، وخص نهارو يكون شارجي، وداكشي اللي دار اليوم ما يديروش غدا، ويتطور ذهنيا وفكريا وعمليا وماديا وداكشي كاملو. هذا نوع ثاني. دونك الا شديتي داك النوع الاول وحطيتيه في بريفي ولا مشى لبريفي، غادي يعاني شويه وغيعانيو منه. غادي يعاني علاش؟ باسكو غيلقى الريتم طالع والناس فهمتي كتقلب على بنادم اللي محرك، اللي اكتيف وفورس دو بروبوزيسيون، فورس دينيسياتيف
وباغي يزيد بالقدام بالخدمه ديالو بالخدمه ديال الناس الاخرين وبالخدمه ديالها، وغيعانيو منه حيت غادي يكون بالنسبه لهم غير ان سونتر دو كو كيخلصوه وما زايدهمش كونشوز، اولا حتى الا كان مدخل هو داك لو كو ديالو راه ماشي شي حاجه بالنسبه لشركه بريفي. دلوتر سونس الا شديتي هذاك اللي محرك وديتيه بوبليك كيعاني وبجوج بهم هذوك اللي تما وهادو، ولكن هو كيعاني اكثر. علاش كيعاني اكثر؟ باسكو ملي كيجي مسكين بالنفس وبالحرقه وداكشي اللي عطاه الله، بحالنا حنا دابا ملي كنوضو نكريتيكيو هادشي اللي طاري حيت كنتحرقوا، داكشي علاش كنكريتيكي وداكشي علاش كنتقاتلوا كل نهار. ولكن واحد اخر كاع راه مسوقو فهمتي، ولا لقى على الكريتيك ديالك انت اللي كتكريتيكي يضحك، ولا كطرا شحال من واحد كيكريتيكيو باسكو عندهم حرقه على البلاد حتى كيصدقوا فهمتي تامين بحوايج اخرين. دونك كيجي كيلقى واحد القشله ديال الناس اللي كاع ما مسوق هو فهمتي عنده شي خديمات كيديرهم في النهار، جاي ترونكيل خرج ترونكيل يدخل ترونكيل، شي عنده واحد لوغير فيكس واضح، ساليرو راه كيشدو، خدم ما خدمش ساليرو كيشدو الى غير ذلك. هو جاي داك الحرقه وديك لا فولونتي ديال يخدم ويدير ويفعل هذا، دونك سوا كيتحبط طبيعيا او لا كيحبطوه. داكشي كيعانيو منه هما شويه باسكو هو كيجي كيديستابيليزيهم واحد شويه، وداك الوقت ديال الديستابيليزاسيون سي ما كيطولش بزاف باسكو كيلقاو الحل، باسكو كيجلسوا يسابوطيو فيه ديك الساعه. وهادو سي دي براتيك كاينين، هذا راه الواقع، ماشي كنستيريوتيبيو في لادمينستراسيون بوبليك الى غير ذلك. لادمينستراسيون بوبليك فيها دي زيكسيبسيون ولكن قلال بزاف. ومن ديما كنا كنطمحوا ان الامور تغير، مي ما كيبانش التغيير. علاش؟ باسكو كنا كنطمحوا وكنقولوا بان غادي تغير، باسكو انا شخصيا كنت كنربط هذا البوان هذا بلاسبي جينيراسيونيل. كنقول بان راه سي اون جينيراسيون اللي ولفات واحد لو ريتم دو ترافاي ولا واحد لو ستيل دو ترافاي، ولي جينيراسيون اللي طالعين راهم غيحركوا الامور. ولكن اللي كتلقاو ان دي فوا كيجيك الانسان كتلقاه طياره حتى كيولي بحالهم، اولا دي فوا كتلقاه هو من يلاه تخرج حتى هو بحال هكاك، حسيتي بحال داك مول 70 عام اللي الطريقه باش كان كيخدم ملي كانت في عمره 25 عام، يعني ضرب واحد 55 عام رجع للور ولا 45 عام رجع للور، بقى شادها وكيعاود فيها واخا الامور تطورات وما مشغولوش، كتلقى حتى هو لا ميم شوز، حتى هو شاد نفس الطريق. دونك داغيغ انا شخصيا جي كومبري بانه ماشي جينيراسيونيل، كاينين دي جون اللي مصيبه كحله، نفس العقليه ديال واحد زاد في 1430 اللي كنهضر على العقليه ديال الخدمه، نفس طريقه الخدمه، نفس المرض، نفس كلشي. دونك ماشي جينيراسيونيل، سي ان سيستيم دو ترافاي اللي خص فيه بزاف ديال الخدمه، وخص انه نقيسوه بعدا نحاولوا نغيروا فيه، باسكو اليومنا هذا ما كاينش اللي قرب ليه. كيمشيو ملي كيبغيو كيقربوا لداكشي الحيوي اللي وكيزبلوها فيه، بحال الصحه بحال التعليم. مي لادمينستراسيون بوبليك اللي اليوم elle retient لا غروس بار في البودجي، باسكو كتمشي في لا ماس سالاريال ديال البلاد، كتمشي في لا ماس سالاريال عند لي بيرسون اللي اقل فالور اجوتي. ما كنقولش 100% ديال الناس، فيهم ناس تبارك الله هما اللي هازين دوك لي زادمينستراسيون. فوق ما تدخل شي ادمينستراسيون بوبليك عرف بان فيه واحد البورسونتاج صغير هو اللي هازا، ولو ريست راه ما زايده والو. دونك عندنا لا غروس ماس سالاريال اللي كتخلص من الكونتريبيابل ديال المغاربه كاملين اي كومبري كتمشي كوم سونتر دو كو بوغ شي حوايج اللي ما كيزيدو فيهم غون شوز. هذا هو الواقع، زعما ما نبقاوش راه كنقولوا هذا الشيء باش نغيروه. دونك هذاك السيد اللي كيكون دخل بوبليك وهو محرك و تري اكتيف، كيتكاسر كيكاسيو يا ديراكتومون يا انديراكتومون. فهمتي الا ما تكاساش لهم انديراكتومون يعني هو الراس وتحبط صافي واحد الوقيته فشل، كيلقاو ليه الطرق. داكشي باش قلت في الاول، هذوك البروفيل الاول راه عندهم مع الحرب كيميتريزيوها في لو سونس ديال المقاتله جوستومون، كيعرفوا يحشوا ليها الركابي. للاسف
دونك الا كنتي دو بروفيل ديال الناس، ديال واحد باغي يخدم، باغي ايفوليو، باغي يدير، باغي هذا، سير اخويا البريفي غتلقى راحتك تماك. ملي كنقول راحتك يعني راحتك ديال انك غتضرب التماره وغتلقى راسك في التماره وغتحس بحلاوه داكشي اللي كتربح، داكشي اللي كيتزاد فيك. كنت اخويا من بروفيل اللي نورمال عادي، هذا راه حاليا راه البوبليك هكا داير. ما كنقولش بان هذا النوع خصو يكون في بوبليك باسكو الا قلتها راه بحال كندفع جوستومون الناس اللي مقتولين انهم يمشيو للبوبليك. نو حاليا راه هكا داير. بعض لي زادمينستراسيون تطوروا شويه، منهم البعض اللي تطور شويه ويعاود ينزل، فهمتي، ما سلكهمش داكشي. منهم اللي ناس شدوا دي زادمينستراسيون بغاو يبدلوا فيهم، ولكن بقاو واحد لا ريزيستونس خياليه اللي انديفيكتيبل. هادشي اللي كاين. دونك انا شخصيا بعداك انا ما لقاش راسي في شي نهار في بوبليك، زعما ما كنتخيلهاش، الله اعلم. الوقت والزمان هذا، والزمان كيكذب، ولكن حاليا ما كنتخيلش راسي انا في الادمينستراسيون. نتسطى والله تنتسطى. كان واحد السؤال على شي واحد قال لي بغيت نبدا مشروع ديالي وخايف واش لا ما ينجحش. اللي غنقول هو نشوف اي تجربه في الحياه غادي ندخلوا فيها راه فورسيمون كيكون واحد النوع ديال الخوف. انا شخصيا وكاين واحد النوع بحال هكا، سي كو لا بور دو ليشيك، الخوف من الفشل، هو اللي كان كيدفعني دائما انني ننجح داكشي اللي كندير. وفاش ما كنتش كنخاف في الاول كنشك، كنقول راه كاين شي حاجه ما تستاهلها. وكاين عاوتاني الخوف من الفشل كيبلوكي. اللي غنقولوا انه في جميع الحالات، باسكو هذا كتبقى شي حاجه اللي عادي الانسان يعيشها، اللي خصك توقع هو انه هذا المشروع هذا اللي بغيتي تدخل فيه، النجاح ديالو راهين بك انت اون طونك بيرسون اولا. باسكو خاص يكون عندك المونطال باش تصبر في الظروف الصعبه، نوطامون في الاول بعداك هذيك سي سيغ. وعاد فني كيجيو لا كريز الى غير ذلك، تصبر في الوقت اللي ما عندك والو، تصبر على لا ديستابيليزاسيون فينونسيير، تصبر على انك بوتيت ما يكونش عندك سالير على حسب كيفاش بديتي، كو غدوز مده ما عندكش كليون، كو غدوز واحد البيريود ديال ليبا المتذبذبين بزاف. دونك راهين بالمونطال ديالك واش تقدر تصبر عليه ولا لا، وتقاتل عليه. وعاد بيك ايضا في الايمان ديالك بالمشروع، واش غتامن به سوفيزامون باش تدفعو باش تقاتل معاه جوسكو بو يعني دير كاع لي زيفور بوسيبل ديال انه ينجح. ولا نجح تبارك الله، ولا ما نجحش بعدا كتكون درتي كاع لي زيفور. ما غنقولش بانه حقا الا اشويتي ماشي مشكل الا فشلتي. نو، انا ماشي من صحاب دوك الناس اللي كيقول لك ايه كاع الا فشلتي اش غيوقع. هادي انا ما ماشي من هذا النوع. علاش ماشي من هذا النوع؟ باسكو كنامن بان اي فشل عنده واحد لامباكت موراه اللي كيكون نيجاتيف. اللي كيختلف هو لو دوغري ديال لامباكت نيجاتيف مقابل اون كوريلاسيون مع التحمل ديالك ديال داك لامباكت. كاين اللي كيجيو دي زيشيك خياليين، ولكن ما كيتزعزعش بزاف، كيتقاس شويه، عنده واحد الطاقه كبيره. كاين عاوتاني اللي حاجه صغيره كدير. دونك هنايا الفشل عنده ان امباكت. هذا الفشل العادي اللي كيكون ماتيريال عادي، الا قاس عاوتاني الصحه هذيك مصيبه اخرى، فهمتي. ماشي دونك انا ماشي من هاد النوع اللي نقول لك الا فشلتي كاع اش غيوقع. اللي نقول لك هو ان الانسان باسكو لي دون لو ريسك انه يفشل، عادي سي دو 50-50. ولكن سي دو 50 مايله كتميل شويه للنجاح الا كنتي انت جوستومون امن بلو تروك، ولا كنتي قاد بها وكتقول انا قاد بهاد لو تروك وغنقاتل عليه، ودوز من لي مومون دو دوت. هو ليكسبيريونس انتربرونيال كامله دي دوت، سي دي بيريود اللي كتكون في الطوب دو كونفيونس ديالك وكلشي بالنسبه لك راه مزيان، سواء لا سيتوياسيون ديك الساعه مزيانه او لا كتقول بان تحسن، يعني فوالا عندك ثقه في داكشي. وكيجيو دي مومون اللي واخا كاع تكون الامور مزيانه ديك الساعه، كيكون فيهم لي دوت بزاف. دونك انا كتصبر من هادشي، كتقدر تميل الكفه لهنايا وكتنجح. وداك لا بارتي، داك لو بورسونتاج سواء كبير ولا صغير ديال لاشيك، ديال لا بوتونسياليتي ديال لاشيك، ديال انه تقدر تفشل فيه، انا كنقول هو ان باش كتعودو هو ان في وسط ديك ليكسبيريونس كديفلوبي حتى راسك انت، باش نفترضوا كاع الا فشلتي ما كتخرجش خالي الوفاض كان بحال النهار الاول بحال النهار الاخر. نو، كتخرج بواحد لا فالور اجوتي كبيره سور لو بلان دو تي كومبيتونس، دو تا كارير، دو هذا. دونك انت في نفس الوقت وانت خدام على بروجي ديالك، كاين واحد البروجي كيكون لاصق فيه اللي هو انت. دونك الا بديتي سير بهذا المنطق، ولكن قبل ما تبدا سول راسك على القدره التحمل ديالك والمونطال ديالك والايمان ديالك بهذاك المشروع.
نمشيو للاسئله. ولكن كان سؤال واحد اخر تبدل الديكور باسكو كنت كنسجل في لا فيديو طفى التليفون دونك ما كملتش. باش نكمل النقطات اللي كنت فيهم دونك كان اخر دو كيسيون توصلت بهم باش نختم نيت لا فيديو باسكو ما كنتش هو نطول مي طوالت عطا الله ما يتقال. آه، كانت واحد لا كيسيون على لي زوبجيكتيف ديال 2022. اون غرو سي دي زوبجيكتيف اللي صراحه مرتبطين بشي حوايج اللي كانوا ديجا من قبل، سواء فوق 2020 ولا 2021 اللي سوا ما حققتهمش سوا ما بديتهمش كاريمون. مي افيك موان دو فيزيبيليتي صراحه باسكو هاد لي كونديسيون اللي حنا فيهم سا دون موان دو فيزيبيليتي. لي زوبجيكتيف بيزنس باينين تقريبا ابار تا هما تقاسو شويه بهاد لو كونتكست. ملي كنقول لو كونتكست يعني اونكور اون فوا نعاود نرجع مي غادي جو في مي ولكن هادشي اللي عطا الله سي كو ايفيكتيفمون لو كونتكست ديال كوفيد امباكتا. كانوا دي زوبجيكتيف اللي ما تحققوش اكوز دو سا، ولكن اللي كونسوليدا لو في ديال انهم ما يتحققوش ولا انهم ما يداروش كاع في خطره. جو بونس 2022 ما يداروش باسكو هذا سي هاد لي ديسيزيون اي لو مونك دو فيزيبيليتي اللي كاين خيالي جدا في القرارات الحكوميه ديالنا اللي كتامباكتي نيجاتيفمون. هذا هو الواقع للاسف. اي دوكو فوالا كانوا كانوا دي زوبجيكتيف دون سو سونس اللي تافورتاو اكوز دو سا في انتظار يوم ما شي معجزه توقع. شي فريمون معجزه توقع. دونك كاين دي زوبجيكتيف بيرسونيل جوستامون بور فيها دي زاكتيفيتي اللي كانت عندي رغبه نديرهم من شحال هادي. كاين جوستامون واحد لو بوين انتيريسون اللي هو سي ان اوبجيكتيف كو جي توجور يو شاك اني واللي في 2021 ما درتوش. سيتي لا سول اني من نهار بديت في لو موند بروفيسيونيل اللي هو جوستامون كل عام كندير اون فورماسيون كنقراها اللي باش نتعلم شي حاجه جديده سوا في الدومين ديالي سوا خارج الدومين. ولا كانت شي فريمون شي حاجه كي مانتيريس بوكو و افيك ان سيرتيفيكا دو فالور كنسيرتيفيا فيها. اي دونك دوبي كو بديت زعما في الخدمه عامه جو في سا شاك اني دونك ما كيساليش العام حتى كنكون درتو. في 2021 ما درتش هاد القضيه هادي دونك بحال كنتي بالنسبه ليا كانت السنه العفوه. و دوكو بيان سور سي سنه عفوه ما غاديش تعاود. قلت جاتني الفكره ديال ان ربما ماشي انا بوحدي في هاد لو سيناريو بيتيت كاينين ناس اخرين اللي حتى هما ربما من شحال هادي سنوات من سنوات مضات ولا شي حاجه ils veulent faire حتى هما دي فورماسيون ولكن ولا باغيين يقراو شي حاجه ولكن ما حطوش فيها رجليهم ولا ما بداوهاش الى غير ذلك اولا ما كملوش. وقلت اجي صافي جو في تريني افيك موا دي جون اللي كي فول جوستومون فير دي ابروندر ونشجعوا بعضياتنا وبوركوا با نوقف لهم. سكي هي فين فوالا جي لونسي ان تروك que j'ai appelé le Learning Share 2022 donc Learning Share 2022 sur LinkedIn. اللي مشيتو البروفيل عندي غتلقاو واحد لو بوست sur ça. Le truc est simple هو انه tu choisis une formation اللي انت باغي ديرها كتفيكسيها و tu dis بانه فوالا في لو بوست بانك راه بغيتي تونجاجا انت في الليرنين شير 2022 اي انا غناخذ جوستامون جو في بروندر لينيسياتيف باش انه نتبع مع هاد الناس هادو. دايوغ ديبي جونفيي دونك هذا بارتي de la semaine prochaine je vais commencer à contacter هاد الناس pour leur dire voilà شنو اختاريتو كفورماسيون او لا اونتر بارونتيز بور سو كي ما بغاوش يديروا فورماسيون دونك شي ليفر تكنيك اللي بغاو يقراو عليه في شي دومين ولا الدومين ديالهم اللي تي الخدمه pour l'épanouissement encore une fois intellectuel professionnel. اي غتبقى دوز مده وغنسولهم جوستامون واش افونسيتو الى غير ذلك. وكاين افكار كاريمون اللي بدات الفكره بحال هكا ودابا عندي افكار اخرين نقدروا تطوروا في هذا الصدد هذا. دونك اللي وصل لهاد لابارتي ديجا ديال لا فيديو و انتريسي بار هاد لو سوجي هذا ما عليه الا مشي سور لينكدين البروفيل ديالي كيلقى يشوف لي بوست اللي ديال في الخارة غيلقى واحد لو بوست سور هاد لو تشالنج ديال ليرنين شير 2022 يقول بانه راه فوالا شنو بغا يدير وانا غنكمل البقيه دون لو سونس ديال انه فوالا غادي تختار داكشي اللي بغيتي غتمشي تختار لا فورماسيون ديالك راسك زعما ما عندي حتى شي علاقه فيها. الهدف ديالي هو ان جوستامون ان نشجعوا بعضياتنا pour هاد l'apprentissage parce que c'est très utile في le monde professionnel
و ça sert à chacun de nous عاوتاني pour la satisfaction personnelle pour ce que يقدر يكون في الدومين ديالك ماشي في الدومين ديالك d'ailleurs انا جو فيز دي فورماسيون اللي ماشي في الدومين ديالي. Donc c'est parmi aussi les objectifs les كاينين c'est de revenir à cet objectif que j'avais toujours l'habitude de réaliser chaque année. Et نتمنى justement que l'ambiance générale parce que زعما ماشي تشاؤميا ولكن فوالا l'ambiance générale اللي بلومبي ما تاثرش باش اننا نوصلوا لداكشي اللي بغينا. على الاقل الا كانت عوجه من القنت نقادو حنا من الجهه الاخرى اون اتينيون دي بيل شوز ان شاء الله. Et mon dernier truc, اللي هو باش غنسالي هو justement c'était une question d'une personne qui dans tous les cas j'allais parler de ça. Donc une personne qui avait dit que كان شاف le live ديال العام اللي فات و je vais le fait le message en fait et que par d'amour que j'ai adressé aux gens pour 2022 enfin pour 2021 en disant que خصنا témoigner مع بعضياتنا de l'empathie. Et قالت لي voilà هاد العام هذا ça serait quoi هاد العام هذا pour moi ça serait encore une fois de l'empathie عباد الله. c'est simple. La raison est simple. هو العام اللي فات j'ai dit بأنه il faut qu'on témoigne مع بعضياتنا de l'empathie علاش لحقاش tout simplement 2020 كانت قاصحة بزاف avec le confinement, avec les gens qui ont perdu des gens, avec les gens qui ont perdu leur job, avec les gens اللي تزيروا من جميع النواحي وتسدات قدامهم البيبان. Donc الناس تقصحات جدا. Je disais voilà il faut témoigner de l'empathie parce que خصنا نتعاطفوا مع بعضياتنا خصنا نحنوا في بعضياتنا. هاد العام je reprends la même chose parce que قبل en tout cas هادي عام je me disais que la situation ما تبقاش لا ميم. كنهضرش على la situation sanitaire كنهضر على la situation justement ديال الناس l'état psychique des gens que sauf que c'est pas le cas. زاد تكفسات القضيه عند الناس avec des décisions qui ne servent à rien, avec la déstabilisation اللي طاريه في كل شيء. Les business n'arrivent pas à relancer donc les jobs non plus. و il y a un cumul والناس شاده في خاطرها بزاف. d'ailleurs راه كتشوف الناس راه دابا قبل en fait quand tu as rencontré des gens tu as واحد le minimum de يبان لك واحد في داك الوجه ما معبسش 100%. même si زعما كون comparaison avec d'autres pays كاين البلدان سبحان الله زعما كتمشي كتخرج في الشارع كيبان لك بنادم فرحان. حنا سي فغي سا نا جامي ايتي لو كان زعما ما عمرنا ما كان كيبان لك بنادم فريمون فرحان. ولكن كيكونوا دي سيتوياسيون اللي الناس ملي كيتجمعوا اكسيتيرا ضاحكين ناشطين اما دابا تو سون غبينه في الناس بنادم مغبون باسكو بنادم مقصح لاقصى درجه مقصح ماديا نفسيا اجتماعيا عمليا في جميع الفئات. دايوغ هذه هي لا بارتيكولاريتي سكو كلشي ولا متساوي كلشي مقصح كالكو سوا الفئه ديالو. et devant ça encore une fois ما علينا غير نراعيو لبعضياتنا غير نحطو راسنا بلاصه بعضياتنا في شي حوايج اللي نقدروا عليها بيان ايفيدامون باش عاوتاني ما نضيعوش حنا ريوسنا ونتيمونيو د لومباتي ونحنوا في بعضياتنا حتى يجيب الله الفرج. او لا كيف ما قلت من ناحيه اخرى بارابور لشي ناس اللي للاسف راهم كيعذبوا في المواطنين حتى توقع المعجزه ونفهموا شي نهار بانه راه هاد الناس هاد المواطن هذا اللي اليوم خدامين كنعسروا فيه راه هو اللي غادي يجيب هو اللي غادي يهز البلاد هو اللي غادي يهز اي حاجه في هاد البلاد هو اللي غادي يدير لنا الشان سواء الداخل ولا برا. اي بلوس لومباسي جوستامون اللي كنتمنى انها تكون هي الحكم مره اخرى في تعاملاتنا. فكنتمنى ان شاء الله انه نحطو كل فينا يحط اهداف يرسم اهداف يقول باغي نوصل لهم ولا وصل النسبه ولا وصل لهم كاملين با طون ميو. او موان الا كانت القضيه ما مقاداش كيف ما كنت قبيله مقاداش من واحد الجهه نقادو حنا من جهه اخرى ويكون تشجيع بعضياتنا باش كلشي ان شاء الله يوصل داكشي اللي بغا. وكنتمنى ان 2022 نقدروا نوصلوا داكشي اللي بغينا. ما نقولش انا لا سيتوياسيون تحسن او لا نو كاين شي حوايج اللي صافي دخلوا دابا في صافي عرفناهم كيفاش دايرين
كاين ان كونتكست اللي عرفناه كيفاش داير. و جو بارل دو كونتكست سانيتار اكطوالمون، اي جو بارل دو كونتكست بوليتيك. كاين لي ديسيزيون بوليتيك عرفناهم كيفاش دايرين، ما غاديش يتقادوا في 2022. اللي ممكن يتقاد هو شي حاجه اللي مرتبطه بك انت، ولا مرتبطه بك انتي، اولا شي حاجه اللي مرتبطه بالنونتوراج ديالك اللي تقدر تحسنها. اللي منهم جوستومون انه الانسان يدير شي حوايج اللي باغي يوصلهم ويتقاتل عليهم باش يوصلهم، باش ديك لا ساتيسفاكسيون اللي غادي يحس بها من بعد تعوضوه على حوايج اخرين الى غير ذلك. دونك كنتمنى لكم ان شاء الله اللي حط شي حاجه واللي بغى يوصل لشي حاجه يا ربي يوصلها عليه، وكنتمنى اي حاجه زوينه لكم كاملين، كاع الناس اللي غيشوفوا هاد الفيديو هادي. إي- الله يسر الجميع، اي بون كوراج ا تو الموند. بون اني.